السلام عليكم الاخوان، عواشركم مبروكه. اليوم تنتواجدوا في السوق الاسبوعي باكدز. كنبداو بهاد المعزه هادي. المعزه هادي تبارك الله عندها، تذكروا نتوا ياك؟ نتوات بجوج، عندها جوج نتوات تبارك الله. وفي السن اش دايره؟ جموع. كما كتسمعوا هي راه جموع اولادها تبارك الله. الله يسخر. وشحال عطاوها في السوق؟ 35. عطاوها 35 الف ريال اليوم في السوق الاسبوعي باكدس تبارك الله. الله يسخر. ومع هاد المعزه هادي حتى هي اللي خروفه صغيره، معزة صغيرة ودي. هادي عطاوها 400 درهم. اش كتخر؟ ايه. 06. 06. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 5. 5. 1. 1. 6. 6. 9. 9. 9. 9 النمرة ديالو. المهم اللي خاصة شي حاجة يتصل. الله يسخر الجميع. ايه، واحد المعزة هادي حتى هي تبارك الله. هاد عطاها 50 تاعي. عطاوها 50. عندها تكرون ولا تكرة بعدا؟ واحد التكر كاين. لا، تذكر عليك. تكرة بجوج كما كتسمعوا. هادي راه عطاوها 50,000، عندها تكرة بجوج تبارك الله. عندها جوج تكرة. مسخر. واحد النعجة تبارك الله، اللهم بارك، عندها تكر. تكر الدرس ياك؟ تكر ها ما تكا. كما كتسمعوا السن راه أربعية السن. الله يسخر. كما كتسمعوا عطاوها 3000 درهم اليوم في السوق، 60000 ريال، 3000 درهم اليوم في السوق اسبوعي باكدس. الله يسخر لمولاها. واحد المحزة تبارك الله، الله يسخر. وسما دارت توات السنان يعني كسبت الصور دار بولحرام لا غازر قيله. هذا جوج نتوات ماشي سكان. كما كتسمعوا عطاوها 3000 درهم. انت غاتينا الدرس نوض اغش نتاوي بجوج. المهم كما كتسمعوا راه عندها جوج نتاوي. السلام عليكم. ها هي كما كتسمعوا عندها جوج نتاوي. الله يسخر. كان نمرة 06. 07. 07. 03. 03. 57. 57. 22. 22. 65. 65. ها النمرة ديال مولاهم. ولا هي وديك الخروفه راه صورناها هي قبيلة. ولا خاصها شي حاجة المهم يتصل به. الله يسخر الجميع، اللهم يسر. السلام عليكم الاخوان. اليوم الحمد لله راه دخلت عندنا السردية كنتم كتشوفوا، اللهم بارك، دايرة كلها سردية تبارك الله. لا تبارك الله كاين الملح. لا الحليب تبارك الله، عطينا 70000. شحال عطاو ولاد عبد الغني؟ عطيني 70,000. 70000 كما كتسمعوا. هذا اليوم راه عطاو 70000 ريال السن. سنان الحليب. لا، سنان الحليب. سنان الحليب. كاينة. سنان الحليب. كما كتسمعوا سنان الحليب تبارك الله وراه عالي، اللهم بارك. اليوم عطاو 70000. هلا خلاص. هذا حتى هو سنان الحليب. الله يسخر. وهادو شحال عطاوهم؟ هذا عطيني فيه 70000 الحاج. عبد الغني، هادو شحال عطاوهم؟ هذو كل واحد تمام. تقريبا بحال من الناس ثلاثة. هذا ب 65 هو هذا. اييه. هذا ب 75. تبارك الله. 70 هذا. إيه. 75 75 هذا 80. كما كتسمعوا وهذا 80000. الله يسخر. لا تبارك الله كاين الثمن شي شوية السي عبد الغني. اه. كاين الثمن وكاين المليح. كاين لا ثمن لا والو، راه مولا هذا راه شاري ب 110 باش شاري. 110. هو تبارك الله. وصل 80 درهم. دابا هذا 75 جميعا. دابا الكسيبه نيت تقريبا اللي بغاة الكسيبه ولا هادي ياك. خدام اللي بيتي الكسيبه راه باقي سلال الحليب اللي بان الذبيحة راه خرج، يا الجزار اللي عاطينه 70,000. بزاف كما كتسمعوا، الجزار اللي عطاه 70,000 ريال بغا يذبحوا. الله يسخر. بخير هنيئا، اجعل البركة بارك. لا، خصنا ندبر لأنه تحط نمره ولا بلاش؟ اييه، 06 شحال؟ 13. 13. 35. 35. 90 52. 99 52، النمرة ديال عبد الغني، واللي خاصها شي حاجة يتصل به ويكون خير ان شاء الله. الله يسخر الجميع، اللهم يسر. الخروفات هما تبارك الله تشراو دابا اليوم في السوق الاسبوعي باكداز. هاد الخروفات هادو كلهم سنان الحليب وكلهم قال لك غتدفعوا l'ANOC. ها انتم كتشوفوا، تبارك الله، الله يسخر، فهمتي؟ وكاينه هادي خلاص، هادي l'ANOC، هادي l'ANOC، تبارك الله، الله يسخر. هادي اللي دايرة l'ANOC، هاي شفتوها، سنان الحليب. كلهم حوليات ANOC، كلهم ديال تبارك الله، كلهم ANOC ديال التمان. اللي دافع. الله يسخر. باقيين. واخا خلينا النمرة دابا: 06 11 11. 41. 41. 47. 47 97. توصيل جميع المدن. توصيل جميع المدن. باغي منها شي حاجة كثيرة راه كاينه موجوده. الله يسخر. المهم كما كتسمعوا، هذه ديال l'ANOC، ها هي راه كتهبط. دافع. الدرع ديالها والسنة راه سنين الحليب. كاينين هادو تبارك الله، نتوما كتشوفوا راه دابا كل وحده، الله يسخر. كاينه هادي، كاينه هاد البيضة هادي حتى هي تبارك الله. توم كلهم حوليات. هنا كلهم حوليات زينات تبارك الله كما كتسمعوا. المهم اتصلوا بالنمره ان شاء الله ويكون خير. والثمن؟ الثمن 48. كما كتسمعوا، الثمن طالب 48 الف ريال. 2400 درهم. اللهم يسر. كما كتسمعوا، الثمن 48 الف ريال. باش حاجة راه نتساعدوا معاهم نتقدموا. الله يسخر. اللي بغاهم كاملين راه يديروا ثمن مزيان، واللي بغى شي وحده عاوتاني راه الثمن ديالها بوحدها، الفراج يجيب ثمنه. اللي باقي الله كاين، كل واحد على قد جهده. الله يسخر. كاين هادشي اللي الصغير كاين. على هذه، كاينه الكبيره، كاينه المتومه، كاينه صافي. كل واحد وبلاصتو. اللهم يسر الجميع. وواحد المعزة تبارك الله، هاد المعزة هادي عندها جوج حتى هما تبارك الله l'alpine. شوفوا الدرع، الدرع ديالها تبارك الله هو، يسخر. عطاوها في السوق 76 الف ريال كما كتشوفوا. عندها ذكر ونتوى، ياك؟ جوج نتوات كما كتسمعوا، عندها جوج نتوات. الله يسخر. لا لا، وراك مصر عند 76 الف ريال اليوم في السوق الاسبوعي باكداز. الله يسخر الجميع، اللهم بارك. السلام عليكم الاخوان. واحد النعجه، السن كما كتسمعوا، السن راه جمع، عندها جوج خروفات والدرار. الله يسخر، حسب الدرع ديالها وابنتها بارك الله. السوق عاطيهم 66 ألف ريال، 65. كما كتسمعوا، السوق عطاه 65 ألف ريال. الله يسخر. هو تيقول 70,000. اللهم بارك. السن راه جمع. الله يسخر الجميع. كاين هذه حتى هي راه ضارة، السوق عطاها 28 ياك؟ 29. كما كتسمعوا، السوق راه عطاها 29 الف ريال. حتى هي راه فيها الولاد، الدرار راه كاين. الله يسخر الجميع. 06 11 41 47 97. النمرة ديال الأخية هادي. كما كتسمعوا، اللي خاصها شي حاجة راه كاين عنده سلعة أخرى. الله يسخر الجميع. السلام عليكم الإخوان. واحد أربعة الخرفان تبارك الله، هادو خرفان سرديين ديال الكسيبة، اللي غيكسب الخرفان. المهم شحال؟ 45. كما كتسمعوا عطاهم 45 الف ريال لواحد اليوم في السوق. البيع ديالهم نيت 45، ياك؟ البيع ديالهم 45. الله يسخر. اما حتى 36. وهاد الخرفة هادي 36 الف، خرفة دمانية تبارك الله. جيسي خصوصا كاك نظام أربعة الخرفان 45 ألف ريال كيطلب فيهم مولاهم. كان هاد الخرفة هادي 36. هاد النمرة هاد بلاش هي 06 66 66 80 80 64 64 42. هي النمرة ديال مولاهم. اللي قصاه شي حاجة يتصل به ويكون خير إن شاء الله. الله يسخر الجميع، اللهم بارك. واحد السلام عليكم اخوان، تبارك الله واحد ثلاثة نعجات نعاش تبارك الله في المستوى كما كتشوفوا. الله يسخر. اخوان كما كتسمعوا دابا هادو راه تباعوا، حيت سولت مولاهم قال لك تباعوا. بقات هادية 85 الف ريال الاولاد. هادي تبارك الله راه 85 الف ريال الاولاد تبارك الله. والله يسخر مولاهم الا كاين. المهم راه الثمن واخا هكاك باقي شاد تما المليح. المهم المليح باقي شاد الثمن، هادشي اللي كاين. الخروف طايح فيه الثمن بزاف، وغير الخروف المتوسط اما سميتو زعما متوسط اللي ديال الذبيحة طايح فيه الثمن، ولكن الصغير باقي شاد الثمن. واحد خمسة جدين تبارك الله عطاهم 100 ألف ريال هكا مجموعين، 20 ألف الواحد. الله يسخر. كلهم سنان الحليب، خمسة البياسات. 100 ألف كاس المجموع ياك؟ 100 ألف كله. كما كتسمع عطاهم 100 ألف ريال كلهم. يسخر. إما اختي 19 هادو تين تغرصا الذبيحة ياك؟ هادو المهم راه ديال الذبيحة، عطاهم 19,000 ريال وحدة. هادو كلهم معزات. يسخر. 06 70 02 20 46. المهم النمرة ديال مولاهم. اللي خاصها شي حاجة إن شاء الله راه غادي يدير معكم مزيان. والله يسخر الجميع. واحد جوج معزات هادو راه كلهم مجموع، كل وحدة والدة معزة كما كتشوفوا. عطاهم 50,000 ريال بجوج، 25,000 ريال وحدة. دا بخير ناس حدا راك فيه. هادو عطاهم 25,000 ريال الوحدة، 50,000 ريال بجوج. كل وحدة متبعة معزة، متبعة نتوازن. ولا يلاه تقريبا والدي. هادشي اللي كاين. الله يسخر الجميع، اللهم يسر. السلام عليكم الاخوان. احنا جينا باش نشوفوا الاثمنه ديال العلف ولا الشعير عند الاخ مصطفى. المهم هذا الشعير هذا ياك؟ واش رويزه هذه ولا الشعير؟ شنو هي الرويزه هذه؟ هذه شحال دايرة؟ هذيك 1100. 1100 العبرة. العبرة. وهذه شحال دايرة؟ هذيك كدير 1250. العبرة. 1250. الله يسخر. كما كتسمعوا هذه 1100 وهذه هذه 1250. هذه ماشي ديال الدعم؟ لا، ماشي ديال الدعم. ماشي ديال الدعم. كما كتسمعوا هذه راه ماشي ديال الدعم هي. وهذا شحال داير؟ هذا داير 1250. 1250. هذاك 1200. ولكن هذا العلف هذا ديال الخرفان نتاعك. هذاك مخلص. شحال؟ هذاك 1200. 1200. انتم كتسمعوا، هذا راه فيه كاع سميتو السيكالين، فيه الخروب، فيه المهم مخلط. هاد شحال قلتي؟ 1200. العبرة 1200 العبره. الله يسخر. تقريبا 2800. 2800، 2800 الخشب. الله يسخر السي مصطفى، وانتم كتشوفوا، الله يسخر الجميع.